السلام عليكم كاملين. مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غادي نتكلموا فيه على الناس اللي باغا دير sciences maths وعارفه راسها عندها واحد تمكن من هذيك الشعبة وعندها واحد niveau في ال maths. Donc اول حاجه، معروف ان بالنسبة للناس اللي دايرين sciences maths، هذيك العامين هي عامين ديال التكرفيس. En plus كيكون عندك واحد الوقت اللي متضايق وما عندكش الوقت، كيكون عندك ال programme عامر. المهم، قبل حنا نهضروا على هاد جميع المعلومات اللي خاصة ب sciences maths، قبل انا ما كنهضرش على الناس اللي غيديروا شعبه sciences maths اولى باك وناويين انهم غيقلبوا PC. هادشي نقدروا يقلبوا زعما في الثانية bac PC، ولا كيكون من tronc commun هو داير هذيك الفكرة ديال انه يدير sciences maths في اولى باك غير باش يتبازا. Donc الا كنتي داير في مخك هذيك القضية ديال انك تبازا، ما كاين حتى شي هو كيكون عندك واحد ال niveau، كتطلع واحد ال niveau، ولكن en plus كتلقى واحد المشكل في الثانية باك الا درتي PC في المادة ديال SVT. Donc راه حيت معروف على ان اولى bac sciences maths عندهم واحد ال SVT اللي كيكون عندهم سوايع قلال، معامل هابط، وكيكون مش SVT اللي كيقراو، ماشي اللي كيقراو sciences ex، كيكون هابط شويه، خفيف شوية مقارنة مع SVT ديال sciences ex. اذا هذا راه مشكل بالنسبة للناس اللي دايرين sciences maths، ماشي على انهم عارفين راسهم انهم ما متمكنينش منه ودايرين غير باش يتبازاو، ولا دايرين غير افتخار. زعما تسولو في ان شعبه كتقرا، كيقول لك sciences maths، كيحسب واحد الافتخار. Donc هادوك الناس، هادوك التلاميذ، انا ما كنهضرش عليهم. انا كنهضر على الناس اللي دايرين sciences maths وعارفين راسهم انهم غيكملوا في sciences maths ومتمكنين منها وعندهم واحد ال niveau عالي في sciences maths. Donc كيف ما كنعرفوا ان اولى باك كيكون واحد الوقت وعندك ال maths، اذا عندك programme عامر والوقت متضايق، اضافه الى ان sciences maths ال maths معامل 9، وكيكون عندك programme chargé، وكيكون عندك المشكل في الدور الثاني، كيكون عندك الجهوي. الجهوي ما كتعرفوش شنو دير، واش المواد الجهوية ولا المواد العلميه، وواحد الدوخه وحيره. ما vraiment هذاك العامين ديال المشاكل، ديال الصداع، ديال التكرفيس نيت. اول حاجة تعتمد على الفياق في الصباح، تفيق مع 5 اللي كيكون عقلك باقي كيقدر يستقبل المعلومة بسرعة وخفيف والى غير ذلك، وما تحاول انك ما تضيعش الوقت.